صباح الخير خواتي بناتي. جبت لكم اليوم وصفة قناع مال العيد، وهذا القناع بفايدتين: الفايدة الأولى تقشير الوجه، والفايدة الثانية شد الوجه. وهذا القناع من يتكون من الشوفان، طحين الشوفان، هذا الشوفان، ومن زبادي أو روبة، ومن الكاكاو، ومن ماء الورد. فالمقادير شنو هي؟ ملعقة كوب طحين الشوفان، وملعقتين كوب زبادي أو روبة، وملعقة كوب كاكاو يكون بدون سكر، وملعقة شاي ماء ورد. نخلطهم جميعا، نخلط هذه المواد المكونات كلها نخلطها، وبعدين نخليها على وجهنا. أول طريقة شو نسوي؟ هذا القناع خلطته نحطه على الوجه، بس شنو؟ نخلي على كل الوجه ما عدا تحت العين. ومن نخليه كله نقوم نفرك الوجه دائري، شلون من نقعد الصبح نغسل وجهنا ونفرك وجهنا دائري لكل المكان، نظل نفرك لحد 5 دقائق، نفرك بيه بكل المكانات دائري نفرك بيه. بعد ال5 دقائق نترك على الوجه 20 دقيقة. ورا ال20 دقيقة راح يجف وتحسين وجهك مشدود. فأول مرة شو تحطين؟ ماي يميل للدفو، تصبين على الوجه، تصبين لما ما الوجه كله يتبلل والشد مال الوجه يروح، تقومين تشطفينه وتجيبين صابون وتغسلين وجهك. ورا ما تغسلين وجهك تنشفيه، ورا ما تنشفيه تخلين كريم مغذي للوجه. وهذا القناع نخليه 20 دقيقة و3 مرات بالأسبوع، وراح تشوفين الفرق من أول استعمال. وهذا الفيديو مالتنا لهذا اليوم. إذا عجبكم الفيديو دوسوا لايك، والما مشتركين يشتركون، وشكرا ومع السلامة.